السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ جيتكم هنا بواحد الوصفه، ماشي الوصفه، الاكله. الاكلة زوينة الصراحه، فنه. هانتوما البنان مقطع، اللوز مقطع، الكركاع مقطع، الزبيب مقطع، وهذا الشوفان مطيب بالماء والملحه وشوية الزبيده، ودرنا له واحد الكاس الحليب. احنا غادي نسبقوا الزبيب هي الاول، كيجي الصراحة رائع رائع، كيجي فن، كيجي صحي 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 صحي. شنقول لكم البنات، كيجي فن، كيجي فن فن في الاكلة فنه. كتاكلوا شي حاجة صحية تعشيو بها وليداتكم. هانتوما انا ندير عاود شوية د اللوز، شوية شوية في الزلافه، كل واحد شنو عنده في البيت ديالو. الكركاع حتى هي، نديرو البنان ها هو، نستمروا هيدا تنكمل الزليفات ديالي. هانتوما فن، هانتوما.